عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا comment créer une page Facebook. Donc la création d'une page Facebook très simple. Donc باش نجي directement نكليكي على التريانجل هذايا من بعد نمشي créer une page. اوكي، بعد ما نكليكي على créer une page باش يعطيني deux types de pages. Donc le premier type c'est entreprise ou marque. Deuxième type اللي هو figure locale ou public. Donc باش نجي directement نختار الشوا numéro 1 اللي هو entreprise ou marque. نكليكي directement sur démarrer. من بعد باش نجي لهنا يعطيني باش نختار un nom de la page ومن بعد نختار الكاتيجوري. Par exemple le nom de la page باش نسميها صابرينا for marketing. من بعد نجي للكاتيجوري ونكتب لهنا par exemple agence de publicité. Donc c'est bon تخرج لي agence de publicité. Par la suite باش ندخل l'adresse. Donc puisque l'agence est une agence virtuelle donc وحنا نجربو donc مش نحط adresse كيف ما جا. Mais انتوما سي باش تعملو الكرياسيون دو فوتر باج وعندكم لوكال موجود في الواقع دونك تحطوا l'adresse exact نتاعكم. دونك لهنا باش نحط une adresse كيف ما جا. دونك نحط كود بوستال par exemple. من بعد عندي لهنا النيميرو دي تليفون. النيميرو دي تليفون فاكولتاتيف نجم نحطو كيف ما نجم منحطوش. من بعد عندي لهنا ne pas afficher mon adresse c'est-à-dire احنا نحطو الادريس نتاعنا مي سي نحبو ما نظهروهاش نسيليكسيوني لهنا. من بعد نكليكي ديريكتومون سور كونتيني. دونك تو سامبلومون باش تصير الكرياسيون دو باج اول حاجه باش يطلبها مني فوتو دو بروفيل ومن بعد باش يطلب مني فوتو دو كوفرتور. بيان سور انت كي باش تعمل الكرياسيون دو فوتر باج دونك لازم يكون عندك ان لوغو للونتربريز نتاعك ou bien le projet ou تعمل une photo de couverture تحط فيها النيميرو de téléphone, l'adresse email et le lien de site web. واضح؟ bien sûr الفوتو de profil ما تمشيش لجوجل تختار اي فوتو وتجيبها تحطها كون فوتو de profil. non لازم يكون عندك un logo للانتربريز نتاعك. aussi في الفوتو de couverture le même chose لازم يكون فيها النيميرو de téléphone فيها l'adresse فيها aussi le lien de site web si انت عندك un site web. بويسك احنا ما عندناش دي كونيسونس كبار في الفوتوشوب باش نوريكم ان سيت. السيت هذايا اسمه canva.com. اي شخص ينجم يعمل كرياسيون دو لوغو او بيان دو كوفرتور او بيان دو بوبليكاسيون فيسبوك بسهوله وما يستحقش انه يمشي لسبيسياليست دو ديزاين. وحده يعمل لوغو دو لونتربريز نتاعو دو باج فيسبوك. دونك باش نجي لهنا اول حاجه نكتب لوغو كيف ما تراو. دونك لهنا كيف ما تراو باش يعطيني بليزيور شوا دي لوغو باش نختار واحد منهم ونعمل فيه لي موديفيكاسيون اللي نحب عليهم. كيف ما تراو بليزيور شوا دي لوغو هذوما كلهم سيسون دي لوغو. باغ اكزومبل احنا بيسك صابرينا فور ماركتينغ بتون اجونس دو بوبليسيتي دونك باش نجي لهنا نختار سيلسي باغ اكزومبل. دونك من بعد دونك بيان سور الكولور هذه لارير بلون بلون نجم نبدلها بالكولور اللي نحب عليه. باغ اكزومبل نجم نبدلها جرين نجم نبدلها فيولي بلو كولور اللي تحب عليه خليها بلون. من بعد باش نجي للتكست هذا نبدلو نكتب في عضو صابرينا فور ماركتينغ. بيان سور التكست هذا نجم نبدلو التاي نتاعو كيف ما نحب. نجم نبدلو الكولور نجم نعملو اليني اكسترا. نجم نعمل دي اسباسمون انتر لي الفابي دونك كيف ما تراو انتر لي لتر نعمل اسباسمون سي بون. دونك لهنا عندي البارتي هذه زايده دونك نجم باغ اكزومبل نحط فيها النيميرو دو تليفون. دونك ندخل فيها النيميرو دو تليفون. دونك لهنا نجي اسباس من بعد ديريكتومون نكليكي تيليشارجي نختار الفورما اللي نحب عليها PNG JPG PDF ou bien PDF pour impression ونكليكي ديريكتومون سور تيليشارجي. سي نحب نعمل سي حاجتي بان اريير بلون ترانسبارون باش من بعد الفوتو هذه نحطها باغ اكزومبل في لي زافيش و لي بوبليكاسيون اللي نحب عليهم
نجم نسيليكسيوني لهنا اغيير بلان ترانسبارون، مي احنا توا حاجتنا بالفورما PNG باش نكليكي ديراكتومون تيليشارجي. اوكي سي بون صار التيليشارجمون دو نوتر لوغو. باش نجي لهنا ديراكتومون نكليكي importer une photo de profil. دونك لهنا هذه كيف ما تراو الفوتو دو بروفيل اللوغو متاعنا. دونك باش نجي ديراكتومون لبارتي تيليشارجمون باش نجيب اللوغو اللي حضرناه. دونك هذا هو اللوغو كيف ما تراو. سي بون. بار لا سويت توا باش نتعداو للفوتو دو كوفرتور دو نوتر باج. كالعاده باش نرجع للكانفا باش نجي لهنا اكوي نكليك اكوي. دونك المرة هذه مانيش نكتب لهنا لوغو، باش نكتب كوفرتور فيسبوك. J'artine bien sûr plusieurs exemplaires de couverture. Je mettrai plusieurs choix. نختار واحد منهم par exemple نعمل عليه الموديفيكاسيون كيف ما عملنا الموديفيكاسيون على اللوغو tout simplement. دونك احنا بيسك اجونس دو بيبليسيتي جوست باش نختار ليكزامبل هذا كيف ما هو. جوست لاغيير بلون هذايا باش نبدلها بلون بيسك اللوغو نتاعنا بلون. باش نجي لهنا الكولور هذايا نشوف اسكو فما بوسيبيليتي اني نبدلو. دونك بار اكزومبل نبدل الكولور سي بون. من بعد باش نبدل التكست نحط صابرينا ماجيسكول صابرينا فور ماركتينغ. دونك صابرينا فور ماركتينغ. اوكي نجم التاي نتاع l'écriture نقص فيها par exemple 24 32 دونك 28. دونك خليها 34 par exemple. هذوما نجم اوسي نبدل الكولور نتاعهم par exemple نبدل الكولور نوار. اوسي التكست هذايا باش نبدلو الكولور نتاعو نوار par exemple. انتوما من بعد وصلوا بيكم وعملوا اون فوتو دو كوفرتور و اون فوتو اللوغو يكونوا مزيانين. مي جوست هكا نوري فيكم. اوسي نجمو تيليشارجيو دي زيكون تكليكي تيليشارجي اون ايماج يتحل البيرو نتاعك تجيب ليماج اللي تحب عليها. هنا باغ اكزومبل باش نجيب بيسك احنا اجونس دو بوبليسيتي دونك باش نجيب باغ اكزومبل سيلسي. دونك يتزاد اوتوماتيكمون كيف ما تراو يتزاد بالفاسون هذيا. دونك صابرينا فور ماركتينغ باش نقص التاي نتاعها. اوكي نزيد نكبر في التاي 42 نحطها في الفاسون هذه باغ اكزومبل. نجم نبدللها الكولور نتاعها روج بيان بلو كيف الكولور هذايا. ونجم هذوما اوسي نبدللهم الكولور نتاعهم باغ اكزومبل اوسي بلو. سي بون هكا الفوتو دو كوفرتور نتاعي حاضره. نجم اوسي نجوتي اون بارتي تكست لهنا نحط فيها نيميرو التليفون نحط فيها l'adresse ايميل نحط فيها لو لين دو سيت ويب اكسيتيرا. دونك لهنا كيف ما تراو عندي تكست il suffit نكليك عليها عندي البوسيبيليتي باش نجوتي بليزيور فورما دو تكست. مي جوست حاجتي بسباس صغير نكتب فيه نيميرو التليفون باش نكليكي اجوتي اون فونيتر ديريكتومون باش يتزادني اسباس لهنا باش نحط فيه النيميرو دو تليفون. سي بون. من بعد باش نسيليكسيوني النيميرو دو تليفون نحط غرا ونجم باغ اكزومبل نبدلو الكولور ونقصلو في التاي كيف ما تعلمنا باغ اكزومبل سي بون. من بعد نكليكي تيليشارجي نختار الفورما PNG كالعادة. يصير التيليشارجمون دو فوتو دو كوفرتور. نمشي ديريكتومون للباج نتاعي. دونك هذه الفوتو دو كوفرتور نتاعنا فوتو سامبل ما فيها حتى شيء. نكليكي لهنا امبورتي سيليكسيوني الفوتو دو كوفرتور ومن بعد اوفرير. سي بون. هذه الباج نتاعي اسمها صابرينا فور ماركتينغ. هذه الفوتو دو بروفيل وهذه الفوتو دو كوفرتور. واضح؟ هذه الفوتو دو بروفيل وهذه الفوتو دو كوفرتور. الفوتو دو كوفرتور تنجم تكون سو بليزيور فورمات. تنجم تكون اون فوتو كيف ما عملنا احنا. تنجم تكون فيديو او بيان تنجم تكون sous forme de diaporama, c'est-à-dire un ensemble des photos successives. Donc, on clique cancel. Pour le moment, on a juste une photo seulement. Donc,
هكا نكون عملنا une photo de profil، عملنا une photo de couverture. توا باش نتعداو لليتاب اللي من بعد اللي هي البوطون ابيل à l'action. البوطون ابيل à l'action نحطوها selon l'objectif نتاعنا. إذا l'objectif نتاعنا c'est un objectif de notoriété نحطو un bouton appeler ou bien envoyer un message. Mais si l'objectif نتاعنا c'est l'objectif d'acquisition ou bien l'objectif d'acquisition, donc on a tout bouton acheter ou bien en savoir plus ou bien s'inscrire, etc. Donc je ne vais pas le bouton c'est simple, mais قبل كل شيء فما un bouton envoyer un message par défaut. Donc انت ما تزيدش تحط لهنا un bouton envoyer un message. Donc باش نمشي نكليكي لهنا sur le 3 points, نكليكي aperçu visiteur. دونك لهنا في لابريسي فيزيتور شنو باش نرى باش نشوف كيفاش تظهر الباج نتاعي اون بوبليك. دونك كيف ما تراو عندنا اون بوطون اللي هي اون سافوار بلوس باغ ديفو. باش نجي لهنا نكليكي ريفيني ا فوتر افيشاج باش نرجع للافيشاج انيسيال اللي كنا فيه. سي بون رجعنا لليتا انيسيال اللي كنا فيه. بيان سور باش نحط جامعة الباج نتاعي ومن بعد باش نجي لهنا نبدل بوطون ابيل اليكس. جوست قبل ما نبدلها باش نوريكم دي زيكزامبل. باغ اكزومبل باج دو امازون. دونك كيف نكليكي amazon.com باش ندخلو نشوفو الباج تاعهم. باج amazon.com فيها اكثر من 29 مليون فان. دونك باش نكليكي amazon.com. Donc, كيف ما تراو فما بوطون acheter. Donc, l'objectif de Amazon, c'est l'acquisition des clients. C'est de vendre. Donc, il suffit de cliquer acheter directement باش يتحل السيت de Amazon tout simplement. Donc, نستناو شوية. Donc, directement باش يديريجيني للسيت. Donc, directement نشري البرودوي اللي نحب عليه. نجم لهنا تحط par exemple علي اكسبريس. Donc, علي اكسبريس. Donc il suffit de cliquer عليها. Donc la même chose كيف à peu près 35 مليون نكليكي علي اكسبريس. دونك كيف ما تراو l'objectif de علي اكسبريس اول حاجة عنده un bouton par défaut envoyer un message. Une deuxième bouton اللي هي l'utilisation de l'application puisque علي اكسبريس عنده application تهبطها من البلاي ستور وتنجم تشري produit directement par téléphone. Donc هو l'objectif نتاعو l'acquisition des clients mais à partir des applications. Donc باش نرجعو للباج نتاعنا نجي لهنا نكتب صابرينا for marketing. نكليكي على صابرينا for marketing. هذه الباج نتاعنا وباش نجيو نبدلو البوطون. نكليكي لهنا ajouter un bouton باش يعطيني plusieurs choix. لهنا عنا réserver chez vous. هذه تستعملها au cas où انت عندك un hôtel ou bien un restaurant ou bien un club وقتها تستخدم réserver. عندي vous contacter par exemple فيها nous contacter فيها envoyer un message فيها appeler فيها s'inscrire aussi فيها envoyer un message. كيف ما ترى كل ما نكليكي على واحدة منهم تتبدل الفوق لهنا يوريك كيفاش باش تظهر s'inscrire envoyer un message etc. Donc, si l'objectif c'est un objectif de notoriété. Tenez, en savoir plus sur votre entreprise. Regardez la vidéo si une chaîne YouTube, vidéo par exemple de présentation de votre chaîne, votre page Facebook comme tel, ou les formalisations entre Facebook et YouTube. Ou bien en savoir plus si un blog ou bien un site. هنا من بعد عندي faire des achats chez vous ou faire un don. هنا عندي بوطون acheter. Donc si انت عندك boutique en ligne, site de commerce. وعندي voir les offres aussi, la même chose. Téléchargez votre application ou jouer à votre jeu. هنا عندي si انت عندك une application كيف ما شفنا في موقع علي اكسبريس ou bien jouer à ce jeu si انت عامل un jeu وتحب الناس ينستاليو الجو ويدخلوا يلعبوه. دونك احنا باش نجيو لهنا باغ اكزومبل باش نختار بوطون ابلي. دونك باش نخدم بريميرمون على النوتوريتي دو لا مارك بويسك الباج نتاعي جديده باش نختار ابلي. باغ لا سويت باش نكليكي سويفون. هنا اجوتي فوتر نيميرو دو تيليفون. باش نجي لهنا نكليكي كيف ما ترى ونكتب تونيزي باش يخرج لي الكود دو تونس.
ومن بعد باش نجي لهنا ونحط النيميرو دو تليفون كيف ما ترى. ومن بعد نكليكي enregistrer c'est bon le visiteur vérifier نكليكي terminer. كيف ما ترى ولات عندي بوطون ابلي. نمشي لابريسيو فيزيتور نكليك عليها ونشوف كيفاش باش تظهر الباج نتاعي en public. دونك لهنا كيف ما ترى عندي بوطون envoyer un message par défaut et bouton appeler. donc كيف ما تراو كيف نكليك عليها ديريكتومون يخرج النيميرو دو تليفون. واضح؟ باهي. par la suite بعد ما عملنا الفوتو دو بروفيل الفوتو دو كوفرتور بوطون ابل à l'action باش نمشي لابروبو باش ندخل لي انفورماسيون دو باج. دونك هنا كيف ما تراو ابروبو فيها بليزيور تيم باش نخدمو عليهم. دونك اول تيم اللي هو جينيرال. Donc, catégorie de votre page, agence de publicité. نجم تكليكي لهنا وتموديفي الكاتيجوري de votre page في أي وقت تحب عليه. Par la suite لهنا عندي النوم de la page. donc النوم de la page ماذا ما تبدلوش النوم plusieurs fois خاطر من بعد يتبلوكم عاش تنجمو تبدلوه. ولهنا عندي النوم de compte. اش معناها un nom de compte يا صابرينا؟ اش معناها un nom de compte؟ donc tout simplement هذا صابرينا فور ماركتينج 403551. هذا كله يتسمى نو ديتيليزاتور. دونك انت كيف تخليه بالشكل هذايا دونك الباج نتاعك ما تظهرش كوم يلفو في الموتور دو ريشيرش دو فيسبوك. دونك لازم يكون عندك ان نو ديتيليزاتور سبيسياليزي اللي كنتي هكا. دونك كيفاش نعمل الكرياسيون دو سو نو ديتيليزاتور؟ il suffit تكليكي لهنا تكوبي اسم الباج نتاعك كيف ما هو. بيان سور ما تعملش ان نون ديتيليزاتور ديفيرون ما يقبلش لي زيسباس. دونك نجي لهنا نحي لي زيسباس كيف ما ترى لين تولي البوطون فيرت سيتادير فيريفي معناها النون ديتيليزاتور هذايا نجم نستخدمو نكليكي كريي ان نون ديتيليزاتور. بيسك الباج نتاعنا جديده وما فيهاش دي فان دونك منجمش نعمل ان نون ديتيليزاتور. اوكي دونك كيف تولي الباج نتاعي فيها 100 فان 200 فان 150 فان وقتها تو سامبلومون نمشي ونعمل الكرياسيون دان نون ديتيليزاتور. دونك اول حاجه تعاوننا في السيو اللي هي النون ديتيليزاتور دو فوتر باج باش اللي من بعد يتابي صابرينا فور ماركتينغ في الموتور دو ريشيرش ديريكتومون تظهر له الباج نتاعك. par la suite عندي les informations sur l'entreprise. هنا modifier les renseignements professionnels il suffit نكليك عليها. دونك باش يجيب لي اول حاجه الجام دو بري. سي انت تبيع في ان سيرفيس او بيان برودوي اون اورو دونك تحط لهم اون اورو. مي بيسك احنا نخدمو تونس دونك اون دينار تونيزيان دونك بارتي هذه ما نحط فيها حتى شيء نحطها نون سبيسيفي. سي انت اوتيل او بيان كيف ما حكينا ريستورون او بيان كلوب او بيان سونتر دو فورماسيون وعندك بري دو سونتر فما باركينغ دونك il suffit sélectionner parking وتعمل enregistrer les modifications باش يعرف الكليون نتاعك اللي باش يجيك sur place par exemple اللي فما parking. مي سي انت تبيع في برودوي par exemple اونلاين دونك ما تستحقش انك تسيليكسيوني حتى وحده منها. دونك سي ان جوا مش كل شيء حاطو الفيسبوك نستخدموه ونعملوه. واضح؟ par la suite عندي لهنا modifier date du début. دونك لهنا في الدات دو ديبي ما نحطش دات اليوم باغ اكزومبل دات دو كرياسيون دو باج نو نحط دات دو كرياسيون دو بروجي خاطر فما بليزيور سوسيتي عندهم دي سوسيتي مي ما عندهمش بريزونس سور لي ريزو سوسيو او بيان سور انترنت. دونك كيف يجي يعمل اون باج سور فيسبوك يختار دات دو كرياسيون دو بروجي باغ اكزومبل لو بروجي نتاعو بداه اون 2014 دونك يحط 2014. Si هو بداه bien sûr en 2018 يكتب 2018 ينجم يختار le mois و par la suite il suffit يختار le mois تنجم تختار le jour. نكليكي enregistrer donc directement باش نزيد date de création en décembre. واضح؟ par la suite عندي لهنا les coordonnées. الكليون تاعك باش يجيك plusieurs types de clients. فما اللي يحب يكلمك par téléphone فما اللي يحب يبعث لك ايميل فما اللي يحب يبعث لك ميساج
اكسيتيرا. دونك احنا باش نخدمو على تو لي تيب دي كليون. دونك في الحاله هذه باش نحط لهم الكوردوني نتاعي. دونك اول حاجه باش ندخل لهم النيميرو تليفون باش اللي يجي يحب يكلمني على التليفون النيميرو دي تليفون موجود. اللي يحب يبعث لي ان ايميل اوسي دخلوا الادريس ايميل اكزاكت نتاعي باش وقت اللي يستحقني ينجم يكونتاكتيني سور ايميل. Par exemple les entreprises ou bien les centres de formation ou bien les personnes âgées. Donc كلهم يستخدموا l'email في الcommunication. Donc نكليكي enregistrer. Par la suite si انت عندك un site web donc ندخل الcoordonnées de votre site web. ندخل الcoordonnées نتاع السيت نتاعي donc sabrina-webmarketing.com. نكليكي enregistrer. كيف ما تراو هذا هو السيت نتاعي. من بعد سي عندي دوطخ ريزو سوسيو باغ اكزومبل انستغرام تويتر يوتيوب سناب شات. دونك تو سامبلومون نجم نعمل ليزون اونتر باج et les autres réseaux sociaux. Il suffit de cliquer modifier autre compte, ajouter un compte, نختار الريزو اللي نحب عليه que ce soit انستغرام تويتر سناب شات يوتيوب. نحط النون d'Instagram, نحط النون d'utilisateur et non pas le lien. ونكليكي enregistrer وهكا ديراكتومون نزيد الكونت انستغرام نتاعي للباج فيسبوك. من بعد عندي لهنا بلو دانفورماسيون. اول حاجه عندي موديفي ابروبو. دونك شنو هي الغول نتاعها موديفي ابروبو؟ لهنا باش نكتب دو فراز نوصف فيهم الاكتيفيتي ou bien السيرفيس اللي نقدمه. par exemple نكتب Sabrina for marketing vous offre des différents services en digital marketing gestion par exemple des réseaux sociaux Facebook Ads Google Ads etc. دونك لهنا كيف ما تراو في الديسكريبسيون على شنو ركزت. دونك جوست حطيت ديسكريبسيون كيف ما جا مي ركزت كيف ما تلاحظوا ماركتينغ على لي مو كلي في الدومين اللي نخدم عليه. ماركتينغ ديجيتال ماركتينغ جيستيون دي ريزو سوسيو فيسبوك ادز جوجل ادز. دونك حاولت نجيب لي مو كلي في الدومين اللي نخدم فيه وكونت بيهم اون فراز. يجي حد يتابي par exemple digital marketing directement تظهر له الباج نتاعك en premier. كيف يتابي par exemple réseaux sociaux تخرج له الباج نتاعك en premier. كيف يتابي فيسبوك از تخرج له الباج نتاعك en premier. على ذاك هو حط لك لهنا الديسكريبسيون باش تعمل ديسكريبسيون للاكتيفيتي اللي تقدمها وهذا يعاون الباج نتاعك باش تظهر في لو بروميير باج. واضح؟ par la suite باش نكليكي enregistrer. دونك كيف ما تراو الحاجه الاولانيه اللي تعاون في السيو تاع الباج نتاعك دونك اللي هو النون ديتيليزاتور دو باج اللي هو هذايا. واضح؟ اللي من بعد تنجم تبارطاجي على لي ديفيرون ريزو سوسيو تنجم تكتبوا لهنا في الفوتو دو كوفرتور نتاعك. بار لا سويت عندي لهنا الديسكريبسيون تعمل ديسكريبسيون للاكتيفيتي او بيان البرودوي اللي تبيعو. وسي الفيسبوك عملنا لنا حاجه هايله برشا اللي هي ليستوار وسي تعاوننا برشا في حكايه السيو. نجي لهنا ديكريفي فوتر انتربريز. دونك باش لهنا تنجم تزيد دي فراز تنجم تزيد دي فوتو تنجم تزيد دي ليان انيكس تعمل ليزون انتر باج اي لي ديفيرون ريزو سوسيو انتر لو باج اي فوتر سيت ويب اكسيتيرا. دونك نجي لهنا ديبوزي اون ايماج. باش نحط ليماج دو كوفرتور كيف ما ترى. بعديك لهنا باش نجي نجوتي ان تيتر سابرينا فور ماركتينغ كيف ما ترى. دونك هذا جوست جيت ديتاي ما حاجتيش بيه.
باغ لا سويت لهنا باش نحط الديسكريبسيون اللي نحب عليها. الديسكريبسيون هذه نجم نحط فيها دي فوتو، كيف ما نجم نحط فيها دي ليان انكس. باش نجي نكوبي نفس التيتر هذا بيان سور بيسك ما عنديش ديسكريبسيون توا، جست باش نوريكم شنو هما لي موديفيكاسيون اللي تنجموا تطبقوا. دونك لهنا نجم اول حاجه نزيد دي فوتو، il suffit نكليكي اونتري، باغ لا سويت نكليكي فوتو ونجيب الفوتو اللي نحب عليه. دونك هذه هي الفوتو نتاعنا اللي هو صابرينا فور ماركتينغ. واضح؟ نجم الفوتو هذه نزيدها اون ليجوند ملوطه. دونك il suffit نكليكي لهنا كولي، دونك صابرينا فور ماركتينغ. واضح؟ اوكي اونتري صابرينا فور ماركتينغ. ما حاجتيش بيها، دونك il suffit نكليكي سوبريمي تتمحى. باغ لا سويت كيف نسيليكسيوني صابرينا فور ماركتينغ، كيف نسيليكسيونيها. دونك شنو باش يظهر لي؟ باش يظهر لي هنا اون غرا، نجم نحطها اون غرا، نعاود نسيليكسيونيها اون اوتر فوا، نجم نعملها اليني بالشكل هذا. باغ لا سويت باش نجي نكليكي عليها ونجوتي ان ليان انكس اللي حاشدنا بيه، نعملو ليزون اونتر نوتر باج اي نوتر سيت ويب. باش نجي لهنا نحط صابرينا، دونك نحي الماجيسكول، نكتب صابرينا تيري ويب marketing.com. C'est bon. Par la suite, nous cliquons Entrer directement. Je dois les Sabrina Khassi en bleu ou souligné. Il suffit de cliquer عليها directement diriger vers le site web. Mais quand tu cliques عليها, bien sûr les clients اللي بشراء الباج نتاعك ويرى l'histoire. Donc هذه هي كيفاش تعمل l'histoire de votre page. Ou bien sûr من بعد تكليكي publier. C'est bon. دونك ديريكتومون باش تبدل ليستوار نتاعك لهنا، باش تظهر ليماج وباش تظهر الديسكريبسيون والتيتر اللي انت حطيتهم بيان سور. كيف ما تراو لهنا نهبط شويه، هذه هي الفوتو، هذه هي الديسكريبسيون. سي بون. باغ لا سويت اخر حاجه اللي هي مومبر دو ليكيب. لهنا الفيسبوك زاد لوبسيون هذه ديرنييرمون انه الادمين دو باج ولا ينجم يظهروا اون بوبليك لي فان. C'est-à-dire, tout simplement, كيف نكليكي vous ajoutez en tant que membre de l'équipe. أول حاجة الباج نتاعك تولي تظهر في البروفيل، والبروفيل يولي يظهر في الباج. كيف نكليكي أوكي باش نشوفوها براتيكمون شنو تعطي. هنا كيف ما تراو هذا هو البروفيل نتاعي اللي هو صابرينا خالصي. يسوفي ندخل للبروفيل، نجي لهنا نشوف جير صابرينا ماركتينغ سيرفيس اند صابرينا فور ماركتينغ. دونك هذه هي الباج نتاعي اللي هي صابرينا فور ماركتينغ. واضح؟ دونك هكا نرجع للباج نتاعي صابرينا فور ماركتينغ. بيان سور احنا محاجتناش انه الادمين دو باج يظهر، دونك سي ان شوا تنجم تختار انك تظهرو او بيان انك تخفيه. بور موا باش نجي لهنا ونحي ونكليكي سوبريمي ونكليكي OK, donc l'administrateur de page n'apparaît pas dans la page. OK. Par la suite, la page interne, bien sûr, ما فيهاش des fans. Donc لازم أقل حاجة نهبطو 25 publications في الباج. من بعد نجيو ننفيتيو les amis تاعنا. كيفاش ننفيتيو؟ Il suffit de cliquer sur le trois points. Par la suite تهبط لوطة inviter des amis. دونك باش تتحلي الباج هذه باش يخرج لي لي زامي اللي موجودين في البروفيل نتاعي الكل. باش نكليكي لهنا تو سيليكسيوني ومن بعد نكليكي انفويي دي انفيتاسيون وهكا ناجوتيهم. باهي سي بون. بيان سور مانيش باش نعمل خاطر هذه سي اون باج تيست، دونك منجمش نانفيتي. مي انتي تكليكي تو سيليكسيوني وتعمل انفويي دي انفيتاسيون. لهنا عندك ان فيلتر، نجم باغ اكزومبل تو فو زامي او بيان لي زامي اللي موجودين في جروب معين من لي جروب اللي انت بيان سور ممبر فيهم. هكا نكونوا كملنا السيونس اليوم، ان شاء الله نتلقاو في السيونس الجايه ان شاء الله.